أهلا ومرحبا بكم أصدقائي للدرس 74 من دورة تعلم اللغة الفرنسية من البداية وحتى الاحتراف. معكم في هذا الدرس 74 سأواصل إعطاؤكم نوع ثالث من التركيبات أو الصفات التي تحتم علينا. بعض الصفات التي أغلبية هذه الصفات المشهورة في اللغة الفرنسية سأعطيها لكم اليوم، التي طبعا تكون مقترنة بك، تأتي في الشطر الرئيسي، تحتم علينا استعمال السبجكتيف في الشطر الغير رئيسي. فوالا، وفقط أحاول وأتمنى إن شاء الله أن تكونوا قد تستفيدون معي في هذه الدروس. ودرس السبجكتيف هو درس مهم جدا في اللغة الفرنسية وجميل كذلك. نبدأ بالليزادجكتيف أو الصفات التي تحتم علينا استعمال السبجكتيف. فوالا، trouver bizarre، أن تجد غريبا أن il est dangereux مثلا، ممكن تقول il est dangereux، c'est dangereux، ça fait dangereux إلى غير ذلك. المهم المشهور إلي مثلا إنه خطير. dangereux معناه خطير، dangereux خطير. أن il est dangereux que، il est drôle que إنه مسلي. أن تراش إنسان يضحك ويبتسم. il est drôle que étonnant مدهش، هذه ربما سنقولها وعرفتها قبل. إلي إيطونو أو سي إيطونو، هذا مدهش أو إنه لمدهش. أن زايد كو دوما. إلي جينيال خارق ك، إلي جينيال كو أونتو العار. هذا لا هونت سي العار. فوالا، أونتو هو صفة لا أدري كيف أقولها بالعربية. إنه نعم، إنه لمن العار أن، إنه لمن العار أن. إلي أونتو أو تقول سي أونتو ك. طبعا كو لا تنسوها دائما. إلي انسونسي ك، سي انسونسي كو، يعني انسونسي ليس له معنى. كان تقول إلي انسونسي كو أن تسافر لوحدك، إنه ليس من المعنى، ليس له معنى أن تسافر لوحدك أو غير ذلك. إلي نورمال عادي، أو سي نورمال كو. إلي روغروتابل إنه للمؤسف أن، إلي روغروتابل سي روغروتابل كو، إلي روغروتابل كو. إلي ريديكول، فوالا، إنه لا سخيف أن، سي ريديكول كو tu fasses ça. إنه لا، مثلا il est ridicule، إنه لمن السخيف أن تفعل هذا. مثلا سكوندالو، سكوندال هي الفضيحة، سكوندالو لا أدري باللغة العربية ربما إلي سكوندالو إنه لمن الفضيحة أن، هكذا. إلي سكوندالو كو، سي سكوندالو كو هذا فضيح أن، إلى غير ذلك. stupide غبي، إلي stupide غبي كو tu fasses ça، إنه مثلا غبي أن تفعل هذا الشيء. إلي utile، utile مفيد كو، إلي utile كو أن تفعل هذا. مثلا سي utile كو، إلي utile كو. وبالنسبة للمبتدئ عندما أقول إلي، هذا مشكلة من فعل هذا مصرف في البريزون، وكذلك ضمير هو المجرد أو سي للإشارة، وهي كذلك ليس مرتبطة بأي ضمير أو شيء، فقط غير عاقلة، هو غير عاقل. أتخ شوكي مصدوم، إلي شوكي كو هو مصدوم أنه رأى ربما حادثة إلى ذلك. إلي شوكي كو. إلي كونتون إنه سعيد أن، إلي كونتون كو. هنا في الأغلبية نستعمل إلي ولا نستعمل سي هنا، لأن إنه هو تقريبا. إلي كونتون إنه سعيد أن، إلي كونتون كو. إلي ديسو كو إنه محبط أن، إلي ديزولي كو إنه متأسف أن. أمي متأثر، إلي أمي كو إنه متأثر أن. أنوي، إلي أنوي إنه ممل، أنوي. إلي إيطوني كو إنه مدهش أن. فيغ يقلق أو مقلق أو مضطرب تقريبا، قلق إنه لا قلق. فوالا. إلي فيغيو كو، إلي هيرو إنه سعيد، مالغو إنه تعيس، ميكونتون غير سعيد تماما، إلي ميكونتون كو أنه لم يحصل على كذا أو رسب مثلا في امتحان إلى ذلك. إلي غافي كو، إلي غافي كو يعني إنه لجد مسرور أن، غافي أكثر من ساعة من أو في الدرجة، يعني تقول سعيد وهذا غبي يعني إنه مسرور جدا جدا. إلي سكونداليزي، سكونداليزي من الفضيحة، إنه لا من الفضيحة نفس الشيء. إلي ستيبيفي مذهول أن، إلي ستيبيفي من ذهول.
il lui stupéfié, إنه من الذهول أن il est surpris, إنه لمفاجئ أن il est surpris que il est touché que متأثر أن il est triste حزين que il est triste que vexé إنه مضطرب أن هذه. كنت أقرأ عليكم الآن من بعض الصفات وهي المشهورة في التي تحتم علينا استعمال السبجونكتيف دوما تكون مرفوقة ب ك. فقط أعطيكم بعض الأمثلة كما قلت أعطيكم بعض الأمثلة حتى وعلى هذا الشكل وعلى هذا المنوال قوموا يعني نفس هذه الطريقة فقط صرفوها في الجمل بهذه الطريقة لأن في لم أحب نعطي أمثلة كثيرة. لو أعطي أمثلة كثيرة سيأخذ مني فيديو يعني أطول من وهذا مهم يعني لأن صفات وأفعال ولهذا ولكن أنا شرحت وأعطيك أمثلة أعتقد منها واضحة وسهلة للغاية فقط بنفس الطريقة. قد تأتي بمثال وتضعهم جميعا هنا ونفس الصرف شيء سهل جدا. مثلا مثال هذا je suis tu sais qu'il y a tant de gens ici إني محبط بأن هناك كثير من الناس هنا. il est utile que tu prennes de l'argent en voyage إنه من المفروض أن تأخذ معك مال في السفر. هذا صفة هو فعل مقترن بالصفة يسمونه تقريبا تركيبة الصفة زائد كو غامت لنا استعمال سبجونكتيف نفس هنا تركيبة utile نسميها صفة utile ودوسي هذه صفة مع فعل الكينونة شكلوا لنا صفة مقترنة بكو حتى علينا بخان هذا بروندر يأخذ في سبجونكتيف il ridicule que إنه لسخيف أن الفاستس بأنها تفعل كل هذه ربما السخافات ولا. وتذكروا بأن هذا ليس ضمير بل هو مجرد يسمونه ضمير غير شخصي مجرد. نعم هو ضمير غير شخصي وهو مجرد يعني ليس مرتبط بأشخاص. عندما أقول ليس معناه هو أو هي لا إنه نفسه باللغة العربية مجرد ليس مرتبط بشخص ولا بشيء. Je suis content que vous soyez venu. إني لسعيد وفرحان بأنك أتيت. هذه الصفة content مقترنة بك حتى علينا استعمال سبجونكتيف. أوكي شكرا أصدقائي وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس إن شاء الله مصطلحات جديدة. إذا لم تفهموا شيء اكتبوا في التعليق أو راسلوني في الفيسبوك وأنا هنا لي إن شاء الله لأعينكم خطوة. بالنسبة للمبتدئين ربما يجدون بعض الصعوبة والقواعد أنا أشرح يعني بالعربية وتقريبا بالعربية سهلة وأفصل سواء للمبتدئين أو للمتوسطين في اللغة أو حتى ربما للمحترفين. فلا تقلقوا ولا تخافوا هذه اللغة الفرنسية وإن شاء الله هذه الطريقة تتعلمون والنحو مهم جدا يعني ولا تنخدعوا. يأتي شخص يقول لك تعلم الفرنسية في أسبوع وتعلم الإنجليزية في أسبوعين وبدون معلم ويبيعون الأقراص والأوهام للناس. هذه كله كذب عليكم فقط. أنا يعني بصراحة ومن لا يصدقني لا يصدق أنا أنت حر بحكم خبرتي. يجي إنسان يقول لك أعلمك اللغة الفرنسية في مدة 20 يوم كيف هذا مستحيل جدا. واللغة لا تحدد بوقت هي فقط حبك لهذه اللغة وإيمانك بأنك تتعلم. والنحو مهم جدا. بعض الناس يريد أن يتعلم 1,000,000 كلمة في اللغة الفرنسية ولا يدرك كيف يشكلها فهذه. إذن أصبروا. وهكذا العلم في أوله يكون ربما صعب قليلا بالنسبة للمبتدئين فيه معلومات فيه قليل من وجع الرأس ولكن حاولوا كل يوم تدرسوا. الذين طبعا هذا الكلام موجه الذين يتابعون الدورة فهي سهلة جدا وإن شاء الله ستحسن الدورة وتصبح أكثر سهلة وأكثر وسترون إن شاء الله بأن هناك مفاجآت كما قلت لكم. هل تعتقدون بأني فقط أضع هذه القواعد يوميا أو كل مرة أنزل فيديو قواعد هذه؟ سترون بأنكم هذه القواعد التي ندرسها إن شاء الله لما أنهي هذه الدورة ستكون مفاجأة خاصة لكم أجعلكم تدخلون في اللغة الفرنسية يعني تدخلون فيها بدون أن تشعروا. هذا وعد مني إن شاء الله بالصحة والوقت إن شاء الله.
وبتوفيق من الله عز وجل، فلكم مني إن شاء الله أطيب التمنيات بالتوفيق، وشكرا لكم أصدقائي.